راهي الصلاة تغسلنا من المعاصي، lavage. كيفاش تنجم تعيش من غيرها؟ باش تولي برشا وسخة عندي وعندك. مهما كان ذنبك صلي، مهما كانت معصيتك صلي، مهما كانت الخطيئة متاعك اللي تعمل فيها هذيك اللي بينك وبين ربي ولو كبيرة، ما تتركش الصلاة. مانيش لابس الحجاب، صلاتي مقبولة؟ قل إن شاء الله مع الحجاب. كان زنيت، قل استغفر ربي وارجع صلي. هو شاف فيك الخير سألك، فأنت علاش سكرها في وجهه؟ قال لك راني ذنبت، قل له لاباس، استغفر ربي يقبلك. يعني شوف واحد جا سيدنا صلى الله عليه وسلم قال له: يا رسول الله، أصبت قبلة، غلط. ما بني آدم يغلط يزل، سبحان الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم أعطاه جواب كافي، وك السيد ذاك عارفه اللي هو جا للرحمة، عارف اللي سيدنا باش يرحمه. قال له: أصليت معنا العصر؟ قال له: نعم. قال له: إن الحسنات يذهبن السيئات، الصلاة تغسلني وتغسلك من الذنوب. إذا الصلاة هذه، ايش قال له سيدنا؟ صليت معنا؟ قال له شيء. قال له: صليت معنا؟ قال له: نعم. قال له: الحسنات اللي عملتها من الصلاة يذهبن السيئات. شاف فيه الخير، والنبي صلى الله عليه وسلم رحمة، فلما هو انظر لك انت ما تقنتهوش، لانك اذا انت اضطريت وطردك ربي. راهو كما غلطت هو نغلط انا، راهو كما هو عمل حتى انا نعمل راهو. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديوهات اللي نهبط فيها ملايين هذوما. شباب، كان اول مرة تشوفني اضغط على علامة الزائد مش ديما هناك. كان تيك توك نتاعك بالعربي كمان هنا. ما تنساش ال j'aime، تشجيع عليه، خلي لي commentaire باهي كيفك خويا، احتفظ بالفيديو باش ترجعوا في كل مره، partager الفيديو لاصحابك، والدال على الخير كفاية. السلام عليكم.